السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله غادي نديروا الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديال الاناليز ديال الاس ام اي، يعني سيونس ماتيماتيك ابليكي انفورماتيك. هاد الانواع ديال لي زيكزام مزيانين الناس ديال الاس ام بي، الاس ام بي سي، ولا الناس ديال مي بي سي ديال لي فيستي. علاش؟ حيت النيفو ديالهم كيكون شويه طالع. ديما فاش كتخدم في المات لي زيكزيرسيس اللي النيفو ديالهم طالع كيجيوك لي زيكزيرسيس اللي كتخدم في الكلاس كيجيوك ساهلين. بالنسبه للناس اللي بغاو يدخلوا معايا لي جروب فيرمي فيسبوك، راه فيه هاد الانواع ديال لي زيكزامان، يعني فيه جميع انواع لي زيكزامان كوريجي، فيه الكور مديطاي سو فورم دي فيديو، وفيه لي زيكزامان ديال لي زوطخ موديل، يعني كاين ميكانيك دي بوان، تيرموديناميك، لاتوميستيك، لاناليز ان ولا جبر ان، ويكون فيه لي موديل ديال السوميستر الثاني ان شاء الله. يعني الثمن ديال الانسكريبسيون راه هو ثمن رمزي، راه 100 درهم كتستافد من هادشي كامل اللي قلت لك على طيله السنه. يعني اللي بغا يدير الانسكريبسيون يتواصل معايا في الواتساب في 06 13 13 21 67. انا نخليها لكم انا في الديسكريبسيون. غادي نبداو بلي زيكزامان ديالنا ان شاء الله. هاد ليكزام اللي اول حاجه فيه هو لي كيستيون دكور. قليل فاش كتلقى الامتحانات ديال المات اللي كيكونوا فيهم لي كيستيون دكور، مي لي كيستيون دكور اللي هما شويه سامبل. قال لك اولا اينونسي سون ديمونستراسيون لو تيوريم دي فالور انترميديير. بالنسبه للاناليز اون جينيرال راه فيها تقريبا شي 4 تيوريم هما اللي كتستعملوهم بزاف. يعني كاينه التيوريم ديال لي فالور انترميديير تي في اي. تيوريم دي فالور انترميديير هي واحد لا فونكسيون الا كانت لينا كونتيني فواحد لانترفال ا بي، يعني سوا اون فونكسيون كيلكونك اف. الا كانت كونتيني يعني كونتيني فهاد لانترفال ا بي، وكانت اف دو ا فوا اف دو بي هي انفيريور ا زيرو. اشنو كتعني اف دو ا و فوا اف دو بي انفيريور ا زيرو؟ سافو دير وحده فيهم بوزيتيف وحده فيهم نيجاتيف. ناخدو حنا اف دو ا هي اللي نيجاتيف، هذه هي اف دو ا، وغادي ناخدو اف دو بي هي اللي بوزيتيف. هذه هي اف دو ا، وهذه هي لو بوين بي ديال اف دو بي. لا فونكسيون ديالنا باغ اكزومبل هاك، يعني مونوطون، يعني ستريكتومون كروسون. الا كانت عندنا اف دو ا فوا اف دو بي est inférieur à 0, alors il existe un certain C qui appartient à P, tel que f de C شنو هي تساوي 0. علاش؟ الا كانت f دو a صغر من 0 مثلا f دو b كبر من 0، يعني f دو a فوا f دو b انفيريور 0، يعني ضروري هاد طونكو هاد لا فونكسيون كونتيني يعني غادي تقطع لنا هاد لاكس دي زيكس فواحد لو بوين اللي غادي نسميوها C. يعني il existe un point C كي ابارتيان ا بي، ما غاديش يكون ا وما غاديش يكون بي، حيت ما يمكنش يكون ا و بي، حيت قلنا انفيريور ستريكتومون زيرو، ماشي انفيريور ايكال زيرو. حيت الا كان ا غادي تكون هادي تيكالا زيرو، والا كانت بي تيكالا زيرو. طونكو سي اف دو سي تيكالا زيرو، يعني هاد اف دو ا خاص تكون كتخالف الصفر، و اف دو بي كتخالف الصفر. يعني داكشي اش كنقولو il existe un certain C ابارتيان هاد الانترفال اوفير ديال ا بي. تلكو اف دو سي تيكالا زيرو. انا هادي هي التريتمون اللي هي زعما لانتربريتاسيون جيومتريك ديال تيوريم دي فالور انترميديير. كاينه التيوريم ديال لي زاكرواسمون فيني اللي كاينه. اولا كاينه لو تيوريم دو. شنو هي لو تيوريم دو؟ الا كانت عندنا واحد لا فونكسيون اللي كونتيني فواحد لانترفال ا بي يديريفابل فواحد لانترفال ا بي، فهم؟ يعني اف كونتيني في ا بي و اف ديريفابل في ا بي، يعني با نيسيسيرمون خاص تكون ديريفابل في ا بي، يعني كونتيني في ا بي. وهذا الكونديسيون الثالث هو انه خاص تكون اف دو ا تيكالا اف دو بي. كوسكو سافو دير اف دو ا تيكالا اف دو بي؟ ها هي مثلا اف دو ا ديالنا هي نيت اف دو بي ديالو بوان بي. كيل كو سوا لا فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون كانت مثلا طالعه وهابطه ودا سكيل، كو سوا لا فونكسيون ضروري غنلقاو واحد ان سيغتان سي كي ابارتين هاد ا بي تيلكو اف بريم دو سي تيكالا زيرو. يعني الا كانت طالعه لا فونكسيون ديالنا غتوصل ان سيغتان مومون خاص تهبط باش تجي دوز من بي. كانت هابطه خاص توصل لواحد الوقت خاص تطلع، يعني ضروري خاص تلقى واحد البوان اللي لا اف بريم تيكالا زيرو. يعني شنو هي لو ديريفي؟ هي لا بون دو لا طونجونت على تراجيكتوار، يعني لا بون دو لا طونجونت على تراجيكتوار غتكون باراليل على لاكس دي زيكس، يعني هذه اف بريم دو سي. و تيوريم دو زاكرواسمون فيني هي واحد لو كا جينيراليزي ديال هاد لو تيوريم دورول. يعني هاد تيوريم دورول هي واحد لو كا بارتيكولي ديال لو تيوريم دو زاكرواسمون فيني. شنو هي تيوريم دو زاكرواسمون فيني؟ يعني با نيسيسيرمون اف دو ا تيكالا اف دو بي. مثلا هذه هي لو بوين ا ديالنا، هذه هي لو بوين بي. غادي نعتبرو هذه هي اف دو ا، وغادي نعتبرو مثلا بي ديالنا هي هذه اف دو بي. يعني لوكا لو بلو جينيرال شنو هي؟ يعني الا كانت لا فونكسيون ديالنا كونتيني فهاد لانترفال ا بي وكانت ديريفابل في ا بي،
يعني ضروري غتكون واحد لو بوين سي. مثلا هادي غتكون واحد لو بوين سي، غناخدو على سبيل المثال هذا هو لا كورب ديال لا فونكسيون ديالنا، ولا كيف ما كان يعني نعتبروه هو هذا باغ اكزومبل. الو ضروري غتكون واحد لو بوين سي تيلكو لا ديريفي ديال هاد لو بوين سي. يعني شنو هي لا ديريفي؟ دائما قلتها لكم، شرحتها لكم في لي فيديو اللي كنلوح في الجروب. هي واحد لا بوندرو طونجونطال تراجيكتوار. الو هادي خاص تكون موازيه لهذا. شنو هي موازيه لهذا؟ يعني عندهم نفس الفا. وشنو هي هاد الفا؟ هادي الطونجون تاع الفا شنو هي؟ هي المقابل هي اف دو بي موان اف دو ا، اف دو بي موان اف دو ا على بي موان ا. هذه هي الطونجونت الفا، هي نيت اللي غادي تكون كتساوي هاد اف بريم هنا لفهاد لو بوين سي، يعني كتساوي اف بريم دو سي. مفهوم؟ الوغ ديال تيوريم دو زاكرواسمون فيني اللي كانت عندنا واحد لا فونكسيون اللي كونتيني فواحد لانترفال ا بي و ديريفابل فواحد لانترفال ا بي. الوغ غادي نقولو il existe un certain c qui appartient à b tel que f prime de c شحال كتساوي f de b moins f de a على b moins a. الوغ هادي هي التيوريم الثانيه ديال زاكرواسمون فيني. وكاينه تيوريم دروبيطال، هي إلا كانت عندنا الليميت ديال إكس طونفيغ إكس زيرو ديال إف بريم دو إكس على جي بريم دو إكس تيغال إل، ألوغ أوتوماتيكمون لا ليميت دو إكس طونفيغ إكس زيرو ديال إف دو إكس على جي دو إكس تيغال إل. يعني هادي هي تيوريم دوبيطال، ولكن أ كونديسيون كو إف دو إكس زيرو تيغال جي دو إكس زيرو تيغال زيرو. علاش درنا هاد لا كونديسيون؟ باش تبقى لنا ديك الديفينيسيون ديال ليميت ديال إكس طونفيغ إكس زيرو ديال اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو على اكس موان اكس زيرو فوا اكس موان اكس زيرو على جي دو اكس موان جي دو اكس زيرو. شنو هي هادي؟ هادي هي اف بريم في البوان اكس زيرو، هادي هي جي بريم ان سيغ جي بريم في لو بوان اكس زيرو. يعني سي بور سا قلنا ليميت ديال اكس طونفيغ اكس زيرو ديال اف بريم على جي بريم تيكالا ليميت ديال اكس طونفيغ اكس زيرو ديال اف على جي. انا هادشي راه ديجا شرحت لكم، هادشي سامبل، غير درنا واحد الكونكلوزيون جينيرال ديال لي تيوريم اللي عندنا في الاناليز. الوغ غادي ندوزو دابا لا كيستيون الثانيه. قال لك مونطري كو ليكواسيون كوسينوس اكس تيغال اكس ادمي اون سوليسيون دون 0 بي سيغ 2. ديجا قال لك تيوريم دي فالور انترميديير هنا، الوغ اوتوماتيكمون راه هي اللي غادي تطبق في السؤال الثاني. الوغ قال لك كوسينوس اكس تيغال اكس ادمي une solution dans 0 et p sur 2. الوغ بحال قلنا حنا دابا كاينه واحد سي كي ابارتيان ا 0 بي سير 2 تيلكو كوسينيس سي تيغالا سي. يعني هذه هي لانتربريتاسيون ديال هذه كوسينيس اكس تيغالا اكس ادمي اون سوليسيون، يعني واحد اكس ابارتيان هذا، يعني ليكزيست ان سي كوسينيس سي تيغالا سي. الوغ حنا كوسينيس سي تيغالا سا اش كتعني؟ يعني كتعني كوسينيس سي موان سي تيغالا زيرو. باش نطيحو في هذا في تيوريم دي فالور انترميديور. الوغ هادي هي لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس غنعتبروها هي كوسينيس اكس موان اكس، وغادي نلقاو بلي عندها واحد لا سوليسيون في 0 بي سير 2. يعني اف دو il existe un certain c appartient à 0 il existe c appartient à 0 p sur 2 tel que f de c est égal à 0. شنو هي f de c est égal à 0؟ يعني كوسينيس c moins c est égal à 0 يعني كوسينيس c est égal à c. مفهوم؟ الوغ هادي هي لا فونكسيون ديالنا. باش نطبقو هاد تيوريم دي فالور انترميديير شنو غنديرو؟ f de x est égal à كوسينيس x moins x. الوغ خاصنا نلقاو نشوفو اف دو زيرو شحال كتساوي، اف دو بي سير 2 شحال كتساوي. خاصنا نلقاو بلي ان اف دو زيرو فوا اف دو بي سير 2 اي انفيريور ا زيرو. اون فوا غادي نلقاو هادي وعندنا هاد لا فونكسيون ديالنا راه ايفيدونت بلي كونتيني في هاد لانترفال 0 2. الوغ دابخي لا تيوريم دي فالور انترميديير il existe un certain c qui appartient à 0 p sur 2 tel que f de c est égal à 0 اللي هي كوسينيس c est égal à c. يعني حنا لقينا الغيزد، يعني خاصها هاد الكونديسيون نلقاوه. يعني f de 0 شنو هي؟
كوسينيس زيرو موان زيرو، كوس زيرو هي واحد ناقص زيرو تبقى لنا واحد. كوسينيس بي سير دو، كوس بي سير دو هي زيرو موان بي سير دو هي موان بي سير دو. مفهوم؟ الوغ اف دو زيرو فوا اف دو بي سير دو شحال كتساوي لينا؟ تساوي لنا موان بي سير دو انفيريور ستريكتومون زيرو. الوغ حنا طبقنا التيوريم دي فالو انترميديير. مفهوم الاخوان؟ الوغ غادي نجيو دابا ليكزيرسيس الثاني. L'exercice l'oul, on se propose d'étudier la convergence de la suite u de n est égal à 1 plus 1 demi plus 1 tiers plus jusqu'à 1 sur n moins logarithme de n, log de n. Montrer l'inégalité de log de n plus 1 moins log de n محصورة بين واحد على n وواحد على n plus 1 quel que soit n appartenant à n étoile. وعطاك واحد لانديكاسيون هنا قال لك utiliser le théorème des accroissements finis à la fonction f de x égale logarithme log de x. alors déjà وريتكم التيوريم ديال لي زاكرواسمون فيني او عطاك لانديكاسيون غتطبقها log de x. alors غادي نجيو نطبقو f de x égale log de x غنطبقو على تيوريم دي زاكرواسمون فيني. يعني حنا عارفين théorème des accroissements finis ديالنا قلنا il existe un certain C qui appartient à l'intervalle AP tel que f' de C est égal à f de B moins f de A à la B moins A. هي التيوريم ديال الكرواسمون فيني ديالنا. خاص غير تكون لا فونكسيون ديالنا دي كونتيني في الانترفال AP و ديريفابل في AP باش انه تكون واحد il existe un certain C tel que f' de C est égal à f de B moins f de A à la B moins. alors عندنا حنا f de x هي log de x. الو خاصنا نلقاو بعدا اول حاجه هو الانترفال ا بي. خاصنا نلقاو شنو هو، خاصنا نعتبروا اي انترفال ولكن خاصنا نجبدوا الانترفال اللي متعلق بهاد لا كيستيون ديالنا. قال لك log دو ان بلس 1 مور log دو ان. الو شنو هو الانترفال؟ يعني ان بلس 1 باش تخرج لنا اف دو ان بلس 1 مور اف دو ان، يعني log دو ان بلس 1 مور log دو ان. مفهوم؟ الو غنعتبروا هاد الانترفال اللي هو ان بلس 1. alors فهاد l'intervalle هذا la fonction ديالنا logarithme راه continu et dérivable. alors il existe un certain C qui appartient à l'intervalle ديال n plus 1 tel que f' de C اللي هي log prime de C اللي هي 1 sur C est égal f de B moins f de A، يعني log ديال n plus 1 moins log ديال n على n بلس 1 موان n. يعني تبقى لنا n هنا، يعني 1 sur C est égal à log de n plus 1 moins log de n. alors عندنا حنا السي ديالنا محصورة ما بين n بلس 1 ومحصورة ما بين n. alors 1 sur C محصورة ما بين 1 sur n و 1 sur n plus 1. alors شنو هي هذه؟ هي log de n plus 1 moins log de n محصور ما بين 1 sur n plus 1 صار ما بين 1 sur n. alors هذه هي لا كيستيون. دي هي لا كيستيون اللي قال لك ديمونطري عليها هي log n plus 1 moins logarithme de n اي محصورة بين 1 sur n و 1 sur n plus 1. الو قال لك ثاني السؤال الثاني هو مونطري كو او دو ان محصورة بين 0 و 1. هنا هي او دو ان ديالنا هي 1 بلس 1 دومي بلس 1 تير بلس 1 سور ان موا لوغ دو ان محصورة بين 0 و 1. الو اوتوماتيكمون نقدروا نخدموا هذا السؤال الاول. دائما في الاناليز ولا في الماط اون جينيرال ديما بقى تبع لا كيستيون الاولى، حيت ميمكنش يعطيك هاد مونطري هاد لينيغاليتي وانت ما عندك ما دير بها. هاد مونطري لينيغاليتي اوتوماتيكمون تخدمها في واحد من هاد الاسئله اللي جايين من بعد. الوغ 100% غادي نطبقوها في هاد السؤال مونطري كو او دو ان محصوره ما بين 0 و 1. الوغ غادي نكتبو لا فونكسيون ديالنا او دو ان. عندنا او دو ان ديالنا هي 1 بلس 1 دومي بلس 1 tiers plus jusqu'à plus 1 sur n moins log de n. وعندنا l'inégalité ديالنا اللي ديمونطرينا عليها هي log ديال n plus 1 moins
لوغ ديال ان محصورة ما بين ان سيغ ان، محصورة ما بين ان سيغ ان بليس ان. الوغ خاصني نستعمل هاد الجوج هادو باش نلقى ان اي دو ان محصورة يعني ابارتيان ا زيرو و ان، يعني محصورة ما بين زيرو و واحد. يعني كتحط هادو قدامك وكتفكر كيفاش ممكن انك تلقى هاد الجواب هذا. الوغ غنبدا بليزيتيغاسيون، غنبقى نشوف ان تيغالا ان. ان تيغالا ان يعني لوغ دو دو موان لوغ ان محصورة ما بين شحال؟ ان تيغالا ان يعني ان دومي محصورة ما بين ان. لوغ دو تخوا موان لوغ دو دو يعني غنعتبرو ان تيغالا دو، يعني ان سيغ تخوا و ان سيغ دو. يعني غنمشيو حتى لوغ دو ان موان لوغ ديال اللي قبل منها هي شحال؟ هي ان موان زان محصورة ما بين شحال؟ ديما ان تير، يعني ان سيغ ان، هنا ان سيغ ان موان زان. مفهوم؟ الوغ كتبان لينا ان الا جمعنا هادو في لي دو كوطي، هانت اللوغ دو دو غتمشي مع اللوغ دو دو، اللوغ دو تخوا غتمشي، غتبقى تمشي اللوغ دو ان بليس ان، غتبقى ليا اللوغ دو ان موان لوغ ان. لوغ ان هي زيرو، يعني تبقى ليا الا جمعتهم تبقى ليا اللوغ دو ان هنا شحال غتعطيني؟ واحد زائد واحد على جوج زائد تا زائد واحد على ان موان زان. وهنا شحال غتعطيني؟ واحد على جوج زائد واحد على تلاتة زائد واحد على ان. يعني هي لا فونكسيون ديالنا هي واحد على جوج زائد واحد على ان، هي يعني هي اي دو ان موان زان بليس لوغ دو ان. يعني غنخلي هادو هنا وغادي ندي هادو لوطخ كوتي، يعني اي دو ان موان زان بليس لوغ دو ان. اي دو ان موان زان بليس لوغ دو ان. الوغ غادي نقصو لوغ دو ان في لي دو زيكس في لي دو كوتي، يعني تبقى هنا زيرو. غنقصو لوغ ان هنا تبقى ليا اي دو ان موان زان، وغنقص لوغ ان هنا. فاش غنقص لوغ ان هنا تبقى ليا واحد بليس ان دومي بليس جوسكا بليس ان سيغ ان موان زان موان لوغ ان. الوغ شنا هي هادي؟ هادي خاصها واحد لو تيرم اللي هو ان سير ان باش تكون ليا اي دو ان. الوغ هي اي دو ان موان ان سير ان. مفهوم؟ الوغ الا قلنا اي دو ان موان ان سير ان، الوغ هاد لو تيرم هذا صغر من اي دو ان. علاش؟ حيت هذا هو اي دو ان نقصنا منها شويه، يعني راه اي دو ان كبر منها. الوغ لقينا اي دو ان هي سيبيريور ايكال ا زيرو، و اي دو ان موان زان انفيريور ا زيرو، يعني اي دو ان اي انفيريور ا ان، يعني اي دو ان محصورة هنا هي اي دو ان سيبيريور ا زيرو، اي دو ان انفيريور ا ان، يعني اي دو ان محصورة ما بين الزيرو و الان. هذه هي بروميير كيستيون ديالنا دو ا. الوغ دابا غادي نجيو لهاد لا كيستيون مونطري كو اي دو ان اي ديكرواسونت. الوغ اي دو ان ديكرواسونت باينة، كنديرو دائما كنشوفو اي دو ان بليس ان موان اي دو ان، كنإيتيديو لو سين واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اي دو ان بليس ان شنو هي؟ هي ان بليس ان دومي بليس ان تير سير ان بليس ان زائد ان سير ان موان زان، يعني كتعطينا اي دو ان نيت. غادي نزيدو عليها واحد على ان بليس ان بليس واحد على ان بليس ان موان لوغ دو ان بليس ان موان لوغ دو ان بليس ان. ولكن مغاديش يكون عندنا هاد لو تيرم، يعني نديرو بليس لوغ دو ان موان اي دو ان ديالنا. يعني مشات، يعني شنو كتساوي؟ كتساوي ان سير ان بليس ان موان لوغ دو ان بليس ان موان لوغ دو ان. الوغ هادي هي اي دو ان بليس ان موان اي دو ان. وحنا لقينا ان لوغ دو ان بليس ان موان لوغ دو ان سيبيريور ايكال ان سير ان بليس ان. الوغ ان سير ان بليس ان موان هادي انفيريور او ايكال زيرو. مفهوم؟ يعني لقينا ديجا حنا بلي ان لوغ دو ان بليس ان موان لوغ دو ان لقيناه بلي سيبيريور ايكال ان سير ان بليس ان. الوغ الا درنا ان سير بليس ان بليس ان نقصنا منها لو تيرم غادي يولي يبقى لي انفيريور ايكال زيرو. كيسكو سا فو دير؟ يعني اي دو ان بليس ان موان اي دو ان انفيريور ستريكتومون زيرو، يعني اي دو ان بليس ان اي دو ان هي اللي كبر منها، يعني لا فونكسيون اي دو يعني لا سويت اي دو ان ديالنا اي ديكرواسونت. مفهوم؟
c'est une suite qui est décroissante. Alors la question c'est on déduit que U de n est convergente. Alors لقينا بلي U de n محصورة بين 0 و 1 ولقينا U de n est décroissante. alors كنعرفوا ان واحد لا سويت اللي مينوري يعني محصورة بين 0 و 1 يعني مينوري لو مينورون ديالها هو 0 و décroissante يعني il est convergente vers sa borne inférieure يعني vers 0. مفهوم؟ قلنا ان U de n ديالنا راه محصورة دائما ما بين 0 و 1 ولقينا بلي décroissante. alors دائما كديكخوا vers 0 يعني converge vers sa borne inférieure. alors دابا غادي نمشيو l'exercice 2 la limite قال لي calculer la limite suivante. calculer la limite suivante et la limite quand x tend vers 0 ديال 1 plus x plus 1 sur x moins exponentielle على x. alors إلا عوضنا x بزيرو غتخرج لنا 1 بليس 0 واحد على 0 يعني لانفيني موان اكسبونونسيال على 0. alors الطريقة اللي ممكن أننا نخدمو بها هو أنه نديكومبوزيو هاد 1 سير x ناقص 1 سير x. alors ديما فاش كيكون عندنا واحد ليكسبونونسيال اللي فيه 1 سير x ولا فيه شي حاجة اللي هي معنكشة كندخلو اللوغاريتم يعني كنديرو ليكسبونونسيال و لوغاريتم يعني بحال ليكسبونونسيال و لوغاريتم هي واحد يعني ما درنا والو ندير 1 بليس x اكسبونس 1 بليس دائما باش نهبطو هاد الاس ديالنا باش نهبطو نحيدو في الاس يعني اكسبونونسيال اللوغ ديال شي حاجة اس هذا غتهبطنا 1 سير x يعني 1 سير x فوا اللوغاريتم ديال 1 بليس x. alors عندنا حنا اللوغاريتم ديال 1 بليس x ديفلوبمون ليميتي ديالها شحال كيساوي x موان x au carré sur 2 بليس un potito de x au carré. مفهوم؟ الوغ فاش غنضربو 1 سير x غنضربوها في اللوغاريتم ديال 1 بليس x غتبقى ليا 1 موان x sur 2. مفهوم؟ الوغ فاش غادي نديرو ليكسبونونسيال هادي غنديرو لها ليكسبونونسيال يعني شحال غتعطينا هي 1 بليس x أس 1 سير x شنو هي اكسبونونسيال ديال هادي يعني اكسبونونسيال ديال هادي يعني اكسبونونسيال ديال 1 موان x سير 2 يعني بليس بوزيطو دو x حيت قسمنا على x يعني بليس بوزيطو ماشي مشكل هي اكسبونونسيال فوا اكسبونونسيال ديال موان x سير 2. هادي خاصنا نديكومبوزيوها نورمالمون. الوغ كنعرفو ان ليكسبونونسيال ديال u هي 1 زائد u. الوغ ليكسبونونسيال ديال موان x سير 2 هي شحال هي 1 ناقص x سير 2. الوغ 1 بليس x كل أس x أس 1 سير x كتعطينا اكسبونونسيال فوا هادي يعني فوا 1 موان x سير 2 يعني كتعطينا اكسبونونسيال موان اكسبونونسيال فوا x سير 2. الوغ هادي هي 1 بليس x سير r سير x. الوغ غادي نعوضوها في لا فونكسيون ديالنا. هانتوما لا فونكسيون ديالنا هي شحال هي 1 بليس x موان اكسبونسيال يعني 1 بليس x أس 1 سير x هي هادي اكسبونونسيال موان اكسبونسيال يعني اكسبونونسيال موان اكسبونونسيال x سير 2 نقصو منها اكسبونونسيال ونقسمو على x مشات مع هادي x مشات مع x غتبقى ليا موان اكسبونونسيال سير 2. الوغ هادي هي لا ليميت موان اكسبونونسيال سير 2. الوغ بالنسبة للإكزيرسيس 3 هاد ليكزيرسيس 3 هاد la courbe représente la fonction montrer que lorsque x est voisinage de l'infini on peut écrire f de x يعني بحال قالك développement limité ديال la fonction في l'infini. alors يسيفي اننا هادي ديجا درناها بحالها يعني يسيفي اننا نعوضو ان u هي 1 سير x alors quand x tend vers l'infini يعني u tend vers 0 وغنجبدو développement limité ديال la fonction 1 sur u على 1 بليس اكسبونونسيال ديال i. alors غادي راه ديجا جبناها هادي سي با لا بلان نديرو حيت ديجا خدمنا بحالو. مفهوم الاخوان؟ الوغ ما تنساوش اللي بغا يدخل معايا الجروب باش يلقى بزاف ديال الامتحانات والتمارين بالحلول ديالهم و لي كور اون جينيرال ديال السيمستر الاولى والسيمستر الثانيه يتواصل معايا في الواتساب
في النمرة ديال في الواتساب، ما تعيطوش ليا في النمرة، يعني توصل معايا في الواتساب 06 13 21 67 باش يدير لانسكريبسيون. لانسكريبسيون راه ديجا قلتها لكم هي 100 درهم. غتستافد من السيمستر الاولى بلي موديل ديالها كاملين، والسيمستر الثانيه بلي موديل ديالها كاملين، بالامتحانات بالكوريجي ديالهم، وبالمراجعه الشامله اللي غنديروها ان شاء الله.